دابا غير قولوا لي واش ندوي ولا نسكت؟ كيفاش هاد الانسانة كتهضر على ولدها بحال هكا؟ زعما ما نبقاش نبين لكم ولدي القنوات الحقيرة كذا كذا كتسترزقوا بيا كذا كذا كذا، لان ربي سبحانه وتعالى كيكشفك، لان ربي بينك على حقيقتك، بينك قداش انتي ام حنينه في ولادك. علاش؟ لانك انتي من وراء الكاميرا العلم لله شنو كديري فيهم، خصوصا رايان لانك كتكرهي حيت ما ترباش معاك. اللي كنتي ام عندك الكبده ما غاديش تعاملي هذيك المعاملة الخايبة، وتعامليه بالحسنى وغادي تتقاي فيه الله. وانتي الحمد لله ربي معاونك ورزقك هذا الرزيق في اليوتيوب، لكن انتي طغيتي صراحة، طغيتي بزاف، طغيتي بزاف، لان فلوس ادسنس جهلاتك. وما تقوليش ليا مريضه، لان اللي مريض راه كيمشي يتداوى وكيتعالج، اما انتي راكي مدمنه وباينه عليك من حالتك. لو كنتي انسانه متقيه الله كون اتقيتي الله في داك الوليد اللي مسكين عانى معاك في الصغر رميتيه، ودابا ملي قبضتيه عاوتاني كدوزي عليه المر. حسبي الله ونعم الوكيل في امثالكم. شوفوا كيفاش كتعوج وكيفاش كتهضر، كتقول مريضه. والله ما مريضه خوتي، هادي راه غير كتبوهل عليكم، ما لاقيه ما دير. اجي ندير اللايفات باش ندخل الفلوس وباش تعيشوا وباش تحششوا وباش هادشي كامل اللي كدير فيه. علاش ما درتوش على داك بارد الكتاف اللي خلى لها واحد في كرشه واحد هازاه في ظهرها؟ سير دير على داك بارد الكتاف، هذاك بارد الكتاف اللي عاش من رزقك واللي خدا منك اللي بغا ومشى وخلاك. اما هذاك الوليد مسكين ما عنده ما دار لك، حني فيه ورحميه. وهي ما غتندمي على هادشي، ولكن ما غينفعش الندم.